بسم الله. السلام عليكم. غادي ان شاء الله واحد الموضوع غادي نطرقوا ليه مع الناس ديال العنق وكاع الناس اللي باغيين المصلحة ديال العنق. هاد الدري هذا كلشي الحمد لله تيعرفو، هاد الدري تيهز البوطات، دريويش الحمد لله كلشي تيعرفو. كبر هنا. دابا المشكل اللي عندنا هو مسكين ما تيدويش ضعيف، ودابا حاليا راه عنده 34 عام. خدموا بزاف في ال marché، الناس اللي خدموا بزاف في ال marché، ودابا تيعيش واحد الحالة مسكين يتيم، ميت عليه مو ميت ليه باه. حاليا دابا هانتوما شوفوا النعاس ديالو، هو تيقول ديما الحمد لله. الصلاة نشهدوا بها اليوم ان شاء الله قبل من الاخر. الصلاة ما تيتفاكش عليها وما تيدي حتى شي واحد درهم، وكيكون دارو مسكين الجوع وما تيقولش بنادم عطيوني. تنجي عنده شحال من مرة تنبغي ندوي معاه وهادي، عاد باش نعرف بانه باقي ما كلاش، عاد باش من بعد عاد باش الناس عرفوا بانه راه ما عندوش. وعنده واحد المشكل، عنده الصدق. عملية ما تتطلبش بزاف، تتطلب واحد 70,000 اللي ما تيقول انا ما عنديش مع هذا المجال الطبي. انا من الساكنة ديال العنق، راه تيعرفوني ولاد العنق. هذا الانسان خاصة واحد 70,000 ريال باش يدير واحد الخدمة اللي هو انا اصلا مابقاش كيهز البوطاج، عنده الفدق 70,000 ريال. ها هو جالس هنا وما كيقولش بنادم عطيوني، وعنده مشكل ماكله الشراب. الحمد لله الله تيرزق. وانتم الناس شوفوا عباد الله، واش يقدر شي واحد ينعس في هاد الكروسه هادي؟ شو هو الطولة ديالو؟ سرح الميكروفون. شو الطولة ديالو؟ كيبات مكلوش هنا، كينوض مع الفجر كيقول لي نوضني مع الفجر، كنوضو مع الفجر كيبقى رجليه مكوانسيه ما تيقدرش يحركها. والبرد والشتا ديك النهار مغطي بمانطا فازقه بالشتا. هادي عطاني واحد السيد الله يجازيه بخير وما كانش كيتغطى كاع، الله يرحم ليك الوالدين. دابا راه ما قدرش، ما بقاش كيقدر يخدم، لان هذيك العملية اللي خاصها كتطلب 70,000 ريال ما عندوش، وما عنده لا رميد لا والو، وما تيقلبش على راسو مسكين، لانه ما تيعرفش يهضر على حقه. الا كان شي واحد يتطرق لهذا الموضوع ويهضر عليه ويشوف ليه، حيت هو ما تيهضرش، ها ساكت مسكين. تقول الحمد لله، الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين. هذا الانسان هذا ديروا ليه شي حل. حنا من الساكنة ديال العنق راه كاينين تبارك الله بلايص خاويين، اللي بغى يعطف عليه يديروا بحال خوه، راه يتيم، راه الله اللي كيرزق، الله سبحانه وتعالى هو اللي تيرزق. الا كان بنادم في يدو شي سبب. دابا حاليا اشنو الخدمة ديالو؟ راه تيدور في البلوكات بالليل ولا بالصباح، تيجمع شوية ديال الخبز اللي يلقى باش يتعاون معاه يعطيه الخبز. الله يجازيكم بخير. المهم راه message راه وصل، الله يرحم لكم الوالدين. السلام عليكم.